أول خطوة أخلصها من الآفات، من الحشرات الضارة. شنو الآفات اللي تضرني أنا؟ الله مخلي لك بصيرة، حتى شنو لا تقول ما أدري. شنو الأشياء اللي أنت بينك ما بين الله ذني خربان طريقك إلى الله كنت تعرفها. ممكن واحد ما ياخذ غيبة بس كسول، إذن الكسل هو الآفة. ممكن لا مو كسول، شهواني، الشهوة آفة. ممكن غضب عنده، ممكن عصبية. ذني الآفات، الحشرات اللي كتلن النبتة مالتك شنو؟ شيلهن ثم ازق روحك. ترى الإنسان الما بيه طراوة ونداوة يصير خشب جاف. انت هاي روحك اسقيها حتى تصير بيها نداوة، حتى تصير بيها طيبة. الفاكهة اللي بيها ماي هواي يصير.